الرئيس القادم الجديد هو السي أفلاح، ونهنئه جميعا على الثقة اللي وضعوا فيها. هنيئا السي أفلاح. شكرا سيدي، شكرا ممثل العصبة الاحترافيه. كنشكر الجمع العام اللي داروا فيها الثقه، ولكن صعيب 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 باش تسير كرة القدم اذا ما كنتعاوناش بيناتنا، راه صعيب صعيب. راه الباب ديالنا بالشارع، ديما تنقولوها وديما تنقولها اي واحد، حنا راه ما عندناش هذا رئيس ولا هذا، الباب ديالنا مفتوح، اي واحد كاع اللي غيجيب شي حاجة لهذا الفريق. هذا الفريق ديالنا راه وصلنا لواحد المرتبه، صعيب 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 تكون في هذه المرتبة فاش كاين دابا، باش تكون في النخبه. راه 50 سنة وهذا الفريق هذا كيهضر باش يوصل لهذه المرتبة فاش كاين، وكنتمناو باقي نمشيو لمرتبه اخرى. راه ذاك العام كنت ماشي شوية ديال العراقيل وشوية ديال كون وصلنا، كون كيدير به هنا مع حسنيه شوية شوية ديال. راه مزيان يكون كما قال الاخ، يكون هنا جوج فروق، ثلاثة الفروق، راه مزيان. بحال هي راه بيناتهم راه كيديروا مصيبه. كنتمنى من الجميع، من المجلس البلدي، ومن السلطات المحلية، ومن الاخوان ديال المنخرطين ومحبين ومسيرين، نديروا ايد في لهذا الفريق هذا باش نوصلوا واحد المرتبة اللي تليق لهذه المدينه. راه مدينة تيارة راه السمية ديالها غالية غالية بزاف. راه تيارة اللي ما كتمشاش تيارة في دمو، راه ماشي، راه تيارة راه شي حاجة واحدة. كنتمناو من المجلس البلدي والسلطات المحلية والناس ديال التيارة يكونوا غيورين على هذا الفريق، لا فريق اولمبيك تيارة ولا فريق ادرار، باش يتمشاو في واحد المرتبة اعلى من هذا، اعلى هذا التيارة. كما كنقولوا التيارة في كلشي، في الثقافه، في الرياضة، في الفن، هي في الصحافة، في التيارة هي اللي هي كلشي هنا في سوس. وكنتمنى من الجميع باش نديرو يكفي، راه الا ما درناش يكفي راه غدا ان شاء الله غنجيو غنديرو اللعب وغنستقل ونتعاونوا مع هذا الفريق. والله العظيم الا ما تعاونتوش معنا، الا ما تعاوناش درنا يكفي، هادشي صعيب. راه دابا هذه بحال الشركة، راه ما كاينش الدخول، غير خرج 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 خرج، ما كاينش المداخل، ما كاينش شي حاجة اللي غندخلو فيها، راه اي راه غير خرج خرج. دابا الان عندنا السومه، دابا الان عندنا 200 مليون ديال الكريدي، وهذا العام نهار الحد غيبدا، نهار الحد غيبدا البطولة، ها les primes عاوتاني، ها les déplacements، ها les hôtels، هذا الشهري ديال اللعابه، الشهري ديال المدرب، الشهرية هاد la première tranche ديال اللعابه اللي سينا معاهم باقي ما عطيناهم première tranche. راه الا ما درنا يكفي مع هذا الفريق هذا باش نوصلوا، راه انا ماشي رئيس، راه انتوما اللي فيها الرئيس، الرئيس راه ماشي الرئيس الفريق الكره، ماشي الرئيس شي حاجة، الرئيس غدا غتسمعوا في الكيران والشفار والشفار، ولا غتسمعوا ارحال ارحال، ولا غتسمعوا في الزنقة والشفار والشفار. هادشي اللي قال راه سيدي قال لك في الجامع العام، راه سيدي قال لي يرحل، قال لي الشفار، سيدي غيسرق، ماشي يسرق، سيدي غتقول له يرحل، راه ما يمكنش السيد هذا تقول له يرحل. هادشي الحسن، ولكن قال لهم انا قبلت هادشي، هو بغى، قال كان فيها الروح ديال الحسنيه وكنحب هاد الرياضة، كيقول يرحل ولا يقول شفار، انا اللي بغى يهضر يهضر، انا كنسير الرياضة ولا تعاونت معاه. حتى هو راه في الجامع العام حضرت ليه، قال لي وتسالي ال mandat ديالي غنمشي بحال هادي ما تعاونتوش معاه. راه الا ما درنا يكفي خصنا نديرو يكفي، وسمحوا لي كثر بزاف، راه سمحوا لي بزاف.